حاجه مهمه جدا. انا شايفه ان انا لازم ادعم التنميه اللي موجوده عندنا، تعليم احسن وثقافه احسن. لازم كل البنات تمشي ورا اللي هي عايزه تعمله، وان ده مهم جدا علشان البنات تقدر تعمل حاجات زي الولاد واحسن كمان. معلش بس البنات طبعا يعني احنا قد اي مسؤوليه، ممكن نكون رياضيين، ممكن نكون بنمثل، ممكن نكون يعني اللي انتوا عايزينه ممكن تحققوه، وشايفه ان البنات تقدر تعمل كده. وتعب ويعني اصرار زي ما انتوا قلتوا، كل حاجه في موضوع المرض دي كانت صح. فانا بشجعكم ان انتوا تمشوا في المشوار اللي انتوا عايزين تمشوا فيه عشان تحققوا ده.